لما يقعد ماسك 15 سنه ولا بتاع ويطلع يبقى ده مش عدل. ده المفروض ده اعدام يعني في اي دوله تانية لازم يتعدل، ما انما مدى الحياه دي ما تكفيش. الحكم شويه اساسي يعني لان ده مواطنه مصريه اساسا، واحنا طبعا الحكم ده عمره ما هيبقى حكم كويس لان مش اي واحد يتقتل في اي بلد يبقى سجنه مدى الحياه، المفروض ان هو ياخد اقصى عقوبه اللي هي الاعدام.